غادي تفك بها الحال ان شاء الله ديال كل الاخوات اللي اتصلوا بينا. غير قبل بغيت نعاود ناكد معاك، السيدات اللي عندهم علاج كيتابعوا خصهم يواظبوا عليه. اكيد العلاج اللي كان عندهم السيدات كيتابعوا العلاج فضروري خصهم يكملوه ويتابعوا العلاج. فاحنا كنقولوا ملي كيكون المرض المزمن كنعطيو وصفات اللي كنزيدوا نقويو العلاج، انه كيتجمع لينا العلاج اللي كيتعطى من عند الطبيب زائد العلاج الطبيعي باش كنكون واحد العلاج فعال، او كما كنقولوا واحد العلاج اللي كتكون القوة ديالو كبيرة. فاولا قبل ما غادي نقول الوصفة فبسرعه خصني نقول الطريقة كيفاش كناكلوا الزريعه. اذا بالنسبة للوليدات الصغار من 5 سنين حتى 13 عام، يعني 5 سنين لتحت ما كنعطيوهمش الزريعه. وليدات الصغار من 5 سنين حتى 13 عام كنقطعوا، كنحيدوا داك القالب، داك الداخل ديال الزريعه، وكنعطيهم معلقه صغيرة في الصباح ومعلقة صغيرة في الليل. اذا كنهرمشوها ولا باي طريقه كنعطيوها لهم. بالنسبة للناس الكبار كناخذوا 3 ديال المعالق كبار في اليوم، يعني معلقه كبيرة في الصباح، معلقه كبيرة في الغداء، ومعلقة كبيرة في الليل. وهذه المسالة كنداوموا عليها واحد المدة ديال 3 شهور، كنرتاحوا شهرين وكنعاودوها عاوتاني مده ديال 3 شهور. وهاد الوصفة ان شاء الله فهي غادي تعاون، وكيمكننا نبداوها كوقايه المشاكل ديال القلب، المشاكل ديال الروماتيزم، وكذلك المشاكل ديال نقص الفيتامين دي. بالنسبة للوصفه السحريه اللي غادي نعطيو لهاد المشاكل هذا ديال الالم والروماتيزم والمشاكل ديال البرودة، فغادي ناخذ فيها زيت نوار الشمس، زيت الزعتره، زيت الكاليبتوس، زيت الكافور البلدي، وزيت الزعفران الحر. اذا زيت نوار الشمس، زيت الزعتره، زيت الكاليبتوس، زيت الكافور البلدي، وزيت الزعفران الحر. معلقه كبيرة من كل زيت كنخلطوها مزيان حتى كتخلط، كيولي عندنا خليط متجانس. قبل ما كنستعملوها اش كنديروا؟ كندفيوها واحد شوية في حمام مريم، كناخذوا ديك السويته اللي كتكون دافيه شوية وكندهنوا بها واحد المساج ديال 5 دقائق، ما كنبركوش، يعني غير كندهنوا غير من الفوق مده ديال 5 ديال الدقائق، وكنخليوه مده ديال ساعة وكنمسحوه بالقطن. العملية كنديروها تقريبا من الليل لليل، وكنداوموا عليها كل نهار مده ديال شهرين، وان شاء الله ف 15 يوم، يعني في 15 الاستعمالات الاولى كيبان النتيجة. لان كما كنعرفوا هذا الالم ديال المفاصل والروماتيزم كيكون من الامراض اللي كتكون شوية مزمنة، وان شاء الله غادي تعطي نتيجة.